السلام عليكم الحباب، مرحبا بكم في فيديو جديد. couple شلفاوي وشلفاويه، طاولة افطار لصيام الايام البيض من شوال، طاجين الزيتون، les brochettes تاع les abats مع الحريره bien sûr. نهار اليوم كل شيء بالتفصيل راح تشوفوه. راح نبدا معكم directement، ما نطولش عليكم. بلا ما ننسى باش نوصيكم، اذا كنتوا دخلتوا اول مرة ما تنساوش تشتركوا في القناة، تضغطوا على زر الاشتراك هكذا باش يوصلكم كل ما هو جديد من الفيديوهات، وما تنساوش ال like وال j'aime. والناس اللي متابعين يقول لكم اهلا وسهلا، مرحبا بكم و merci beaucoup على كل الدعم اللي راني نتلقاه منكم. نبدا معكم تحضير تاع طاولة تاع نهار اليوم او كل شيء واش طيبت ان شاء الله باذن الله تعالى، فرجه ممتعة. رايحة ندير طاجين الزيتون، مغرف السمن نخليها تذوب. انا الزيتون نديرو بالمارغرين ولا بالسمن. درت هنايا خل نتاع دجاج، راح نخليه يتقلى. ندير غير شوية تاع ملح، كما تعرفوا بلي الزيتون مالح ما يحتاجش الملح بزاف. شوية تاع حرور، شوية كركم، شوية سكنجبير. نخلي الدجاج يتقلى مليح. دوك نزيد معاه البصل. انا درت حبه بصل قطعتها كما تشوفوا ما رابيتهاش. هنا عندي حبه طوماطيش، نص حبه طوماطيش راح نرابيها فوقها. ونزيدو ثاني فصوص من الثوم. وراح نوجد انايا الزروديه، الزيتون ولا طاجين الزيتون ما يجيش بلا زروديه. وريقه الرند très important. راني درت الزروديه كما كنتو تشوفوا، نخليها ثاني تزيد تتقلى. وندير الزيتون بعد ما كنت غليته، وراني مغلياته 3 مرات. في هذه المرحلة رايحة نمرق بالماء يكون سخون. انا هنا راني مغلياته. راني نقلي هنايا بطاطا كما تشوفوا برافقها مع الزيتون. اعواد الشواء رايحة ندير بيهم واحد الوصفة درك تشوفوها معايا، غير ب les abats. هذوك les abats، هذو les abats مع السرده تاع الدجاج. شوية تاع الزبدة هنايا، شوية مارغرين نذوبها، نطيب فيها هذا الصدر تاع الدجاج. ندير شوية تاع ملح، شوية تاع حرور، راس الحانوت، كمون، شوية كركم. نخليهم يطيبوا على نار هادية. دروك راح ندير العقدة تاع الزيتون. ندير حوالي واحد 2 مغارف تاع فرينه باش يجينا الزيتون، طاجين الزيتون خاثر. نحي هذوك العلفات، زيد لها شوية تاع ماء بارد ماشي ماء سخون. ونخلط مليح المزيج حتى تذوب الفرينة، ما يبقاوش هذوك les grumeaux. هنايا الدجاج طاب، راح نصفيه. و la sauce اللي بقات لي هذه هي كما راكم تشوفوا، رايحة نضيف لها هذيك الفرينة ونخليها حتى تختر وتعقد، تجي ما شاء الله. خليه يتحمر غير شوية. دوك نزيد معاه عندي البصل هذا الاخضر، راح نقطعو دوائر ونديرو ثاني معاه، نخليه يتحمر غير شوية مع الدجاج. هنا بعد ما يتحمروا راح نديرهم في هذوك لي اعواد الشواء. افطارنا لصيام الايام البيض من شوال. طيبت هنايا، كنت طيبت حريره، طاجين الزيتون على طريقتي والطريقة التقليدية، les brochettes تاع les abats مع جو بهذا الشكل، جو بنان ما شاء الله، مع une petite salade verte، مع شوية تاع فاكهة، شوية تشينه. وهذه هي، نقول لكم شهيتكم في الجنة وشهيتكم بالصحة والهنا. تلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي، ومع السلامة.